السلام، كي راكم غاية؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وهانيين. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. البنات، البارح كنت في مدينة جديدة ودخلت واحد السلعة top. شوفوا واحد البدعيات تاع القيمة تاع المناسبات خلاوني بلا عقل، classe. دوك تشوفوهم معايا، وراهم دايرين solde في كاع les caftans ال simple وال chargé، معناتها اللي راها تجهز ما تراطيش. وكذلك هذوك الفيستات تاع البنات اللي كانوا يديروا 800 راهم يديروا 450، 490. ودخلوا كذلك حجابات وغلاط تاع الشتا بكاع les couleurs، بلا ما ننساو البيجامات تاع هذا العام 2025، كاين اللي بال peignoir وكاين لا بلا peignoir، وبزاف صوالح جداد غادي تشوفوهم معايا. قبل ما نبداو نصليو على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. البنات، هاد الحجاب جاي غليظ يدير 400 الف، يعني تاع الحجاب هذا تاع البابيون، في les épaules تاعه كاين les plis. وهادو الحجابات البنات simples تا هما غلاظ، دوك تشوفوا ال tissu تاعهم كيفاش داير كيما الاول. هادو يجيو simples، هادو يديروا 250، فيهم كاع les couleurs. هذه البدعية تاع الدار دير 150، والبيجاما 170، 180. هنا البنات هادو البيجامات اللي بال peignoir تاعهم من ال orange وروح يديروا 250، من ال gris وروح يديروا 300. الله يفتح عليك. هاد البداية تاع الدار دير normalement 200 الف، هذه الكرام. وهادو تاع القطيفة 150 حتى 200. هادو هنا البنات 100 الف كيما راهم، من ال gris وروح كامل 100 الف. والبيجامات هادو البنات normalement اللي بال peignoir تاعهم normalement 250، من 250 حتى 300 الف، يعني كاين لي 250، كاين لي 260 حتى 300 الف. هاد البداية الحمراء تاع الدار تاع قطيفة دير 180، وهادو البيجامات تاع الدار تاع الرقاد يديروا normalement 100 mille. انا عجبتني هذه ال gris اللي راكم تشوفوا فيها، هذه دير 150 تاع الارنوبه، هذه عجبتني دير 150. وهنا البنات هذا قش civilisé. هنا البنات هاد البيجامات بال peignoir تاعهم يديروا 300 mille، وهاد البدعية الكرام دير 150، وتاع القطيفه 200. وهنا البنات هادو البدعيات راهم دايرينهم ال solde، يعني هادو يديروا 50 الف، كاين بزاف تاع الانواع، المهم 50 الف كاع مصولدينهم. هادو حجابات تاع الشتا جايين غلاض يديروا 270 كما راكم تشوفوا. شوفوا البنات هنايا كي راهم معلقينهم ما يبانوش شابين، بصح هما في اللبسه تاعهم حاجة واحدة اخرى. هنايا كانوا لابسينهم البنات اللي يبيعوا هنايا في هاد المغازه، كانوا لابسينهم في اللبسه تاعهم، ما تحسبوهمش هادو اللي معلقينهم. وفيهم كاع les couleurs وجايين كما قلت لكم اغلاط، كاين بزاف تاع الانواع، كامل 270. وهادو البنات les manteaux في الحقيقة انا ما عجبونيش، ما سقسيتش على ال prix تاعهم. وهادو الفيستات جايين coupés كيما ال noir دير 300 mille، ال bleu ما سقسيتش ال prix تاعها. المهم هادي ال noir جاية coupée دير 300 mille، جاية bombée بها بال bonnet تاعها كيما راكم تشوفوا. هذه بيجاما ولا survêt ال rose دير normalement 250. هادو جاي body بيه بالسروال تاعه تاع حرارة، وكاين اللي بلا سروال، مهم شابين بزاف. هادو يديروا 300. كاين les body يجي coupé، كاين ال body اللي يجي liquette طويل. وما كانش غير هادوك تاع الحرارة، كاين كيما هادو زوج les bodys ال crème و blanc cassé يديروا 200 الف جايين coupés. وهنايا هادو فيستات البنات اللي كانوا يديروا 800، 850 ردوهم 490. كاين تاع 300,000 وكاين تاع 200 كيما وريتها لكم قبيلة اللي بيها بالقرمونه تاعها في ال noir، هذيك copie 200,000. المهم هنا قلت لكم كاين تاع 300، 400، 450 حتى 900. المهم اللي كانت دير 800 راني شتها 490، وهادو يديروا 40,000. وهنا البنات هاد البدعيات يديروا 110,000، كاين 120 كيما هادي 150. هذه هي سومتهم من 100 150 لا كثرت 200. هذا البنات magasin واحد اللي كبير. هنايا انا شريت من هادو، شريت زوج، هادو يديروا 150، 150 ولا 130 ما قلتش. المهم انا هادو هما اللي عجبوني، شريت واحد في ال saumon وواحد في ال grenat. هادو البنات بيجامات الفوق اللي راكم تشوفوا فيهم يديروا 120. هادو كامل، هاد السطر كامل 120. وهنا هاد البدعيات normalement 150، كل وحده و prix تاعها. المهم هذا البنات magasin جاي كبير، فيه قش تاع نساء، قش تاع الدار، بيجامات، قش تاع دراري، قش تاع civilisé، قش تاع رجال. المهم هنايا لتحت فيه نساء ورجال وعرايس ثاني في تالي caftan. والفوقه كي طلعي دروج تلاقاي القش تاع دراري، وفيه تاني سبردينات، نعايل، les bottes. المهم magasin كبير، حاجة اللي فيه هي les prix تاوعه ما تلاقاهمش في اي بلاصة، بصح فيه الغاشي بزاف ما قدرتش نصور لكم كلش. وهنا البنات طلعت ال étage الزاوج، كما قلت لكم فيه غير قش تاع الدراري. هادو يديروا 170، هادو اللي فوقهم كاين تاع 300، كاين تاع 320، يعني هما 3 pièces. اللي تكون جيليه تاعه بلا جيليه ما فيهاش les manches يدير 300، واللي فيها les manches يعني جيليه تاعه فيها les manches يدير 320. هنا البنات هادو اللي في السل كاين تاع 50، 20، 40، توصل حتى 60، يعني اللي في السل مصولدينهم. هاد les bodies يبديو من العامين حتى 12 عام يديروا 50,000. هادو جيليات يديروا 200,000، deux façades، يعني تلبسيهم على زوج جهات. تاع ولاد يديروا 200,000 ويلبسوا كيما 6 سنين normalement حتى 16 عام. هنا البنات خرجت من هذاك ال magasin. هنايا هاد البدعية style caftan، هادي ال bleu، هاديك دير 400,000. هادو هنايا يديروا 550. هادو تاع القطيفة normalement يديروا 300. وهاد ال caftan تاع الحوتة كان يدير 1,400,000، ردوه 900,000. وهنا هاد les caftans ال bleu يدير 800، وملي قدامه هذاك ال saumon وروح حتى لل vert يديروا 600 كيما راكم تشوفوا تاع قطيفة. ومن ال vert هادوك اللي قدامه اللي ملهيه يديروا 550. نتمنى تكونوا فهمتوني. هنا هاد les caftans تاع العرايس، هذاك ال vert اللي مشارجي كان يدير 4 ولا يدير 3 200، 3,200,000. واللي قدامه اللي منا، هذاك ال grenat يدير 2,5 ملايين، كان يدير 3 300. وهادو هنايا البنات، les caftans، ال vert هذاك وروح يديروا 600، كانوا 900,000. وهادو style جديد فيهم هادوك les pièces اللي راكم تشوفوا فيهم، هادو ديروا 1,000,000. هنا هذه البنات بدعية تاع القيمة تاع المناسبات، تليق للعرايس، دير 1,200,000. هذه سلعه جديدة، يعني في الحقيقة حاجة اخرى خير من الفيديو. انا عجبتني بزاف، خلاتني بلا عقل. وهنا البنات هادو بدعيات كاين تاع 600، 700، كل وحده وال prix تاعها. كاين اللي malgré يكون ال prix تاعها طالع بصح ماشي شابه، كيما هذه الموف، هذه 600,000، ما عجبتنيش كاع. هذه البنات ال noir كيما اللي وريتها لكم 1,200,000، شابه بزاف. هنايا كيما قلت لكم 600، 700 حتى 800. وكاين اللي ما يستاهلوش كيما هذه ال gris واللي قدامها. كاع ما قدرتش نكمل لكم التصوير تاعهم parce que ما عجبونيش وما سقسيتش على les prix تاعهم، يعني malgré وروح chargé بزاف وزيد خدمتهم ماشي شابه، ما عجبونيش، على بها ما سقسيتش ال prix تاعهم، يعني وليت ما كملت لكمش التصوير، يعني منا ولهيه ما كملتش وليت كيما هادو انا ما عجبونيش، ما سقسيتش على ال prix تاعهم. حاجة كي تكون chargée بزاف ما تجيش شابه. المهم الحاجة اللي مشي شابه ما غاديش نوريها لكم. هنايا كاينه واحد البديه تانية عجبتني بزاف، دير 1,500,000، دوك تشوفوها جاية في ال noir، فيها les strass غير في اليدين وهود، يعني مديها والجنب، يعني غير في الاطراف تاعها. هذه هي عجبتني بزاف، هذه 1,500,000، شابه وفي الحقيقة احسن من الفيديو. انا عجبتني بزاف بها بال noir اللي وريتها لكم في الاول. شوفوا فيها الخدمة حتى لتحت. وهذه ال bleu تاني شابه، دير 300,000. هنا هادو les caftans، اعجبني هذا ال noir خلاني بلا عقل. هذا ال noir يدير 1,600,000، اللي قدامه تاع الساري يدير 2,000,000 تاع العرايس، اللي قدامه هذاك ال marron crème ماشي marron noir وفيه الكريم، هذا كيدير 1,200,000. كيما اللي قدامه اللي فيه الموف تاني 1,200,000. هذاك ال orange وال bleu تاني تاع العرايس يدير 3، الابيض قدامه تاني يدير 3 وشي حاجة. المهم انا عجبني هذا ال noir شباب بزاف simple، تقدر تصدر به العروسة، كما تقدر تلبسه ال jeune fille، كما تقدر تلبسه اللي في عمرها 25 عام، اللي في عمرها 30، اللي في عمرها 40، اللي في عمرها 50، يعني يناسبهم كامل. هنا البنات هادو les châles الكبار يديروا 250 حتى 300 كل واحد ال prix تاعه. وهاد البداية ال vert 300,000 والخمار تاعها يدير 70,000. وهاد الملايه دير 700، وهادي تاع العرايس دير 2,100,000. كاين الملايه وكاين البرنوس، يعني يكون كيفها بصح ما يكونش تحته، هادي فيها من تحت. عجبتني وحده دير 1,800,000، دوك نوريها لكم. هادي ال noir وفيها ال orange، هادي عجبتني دير 1,800,000، prix تاعها تاني مليح. هذا caftan تاع الساري يدير 2,000,000. هادي الملايه كذلك تاع العروسة دير 3,000,000، اللون تاعها marron. انا عجبتني هادي ال noir، شوفوا كيفاش دايرة. منا هادو les caftans من 700 وطلع. هادي في ال noir دير 1,100,000 الملايه. هادو تاع القطيفه، ال caftan تاع القطيفه اللي شفتوهم يديروا 600. وعجبني هذا الحجاب الكرام مع Converse بيضاء يجي شباب، يدير 600,000، وهادو يديروا 550. يعني كنتو شفتو وحدينا كيفهم في البازار اللي وريتهم لكم، وكانوا يديروا 270. شوفوا الفرق اللي بيناتهم، وكانوا كيما هذا في هذاك ال magasin. المهم هنايا البنات هذه survêt Nike تاع الدراري اللي شفتوها، هذه دير 400. ويعني القش تاع الدراري هنايا في الحوانيت غالي على بالنسبة للطوابل وبالنسبة لهذاك ال magasin اللي قلت لكم عليه. البنات هذه هي الجولة تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنسوش اعجاب بالفيديو، اشتراك في القناة، وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.